تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش. هلا اش عندك؟ ماشي باش نبكيك. هلا هلا اسلام، غادي تروح عند هذاك اللي راه يبيع لاتاي، ها راه. قول له باللي راني، قول له راني مع خالي، قول له خالي، قول راني مع خالي وما عندناش باش نتقاووا، ولا ما عندناش باش نشربوا لاتاي. قول له لا تعطيني عمي، ما راش عندي دراهم لاتاي. الا عطاك اقسم بالله نشري له كبش. يا روح روح، ما تضحكش. دوك نشوف واش غادي يقول له، الا غادي يعطيه ولا ما غاديش يعطيه. غادي نشوف ولا غادي يعطيه ولا ما غاديش يعطيه. راه غادي يعطيه. هيا غادي نروح عنده انا دروك. ولا راه غادي يعطيه. ولا راه غادي يعطيه. سما طاكلاتي. السلام عليكم، كي راك داير؟ شا قال لك؟ قال لك ما عنديش دراهم وانت عطيته لاتاي. عييت ولا ما عييتش؟ هيا غادي نعيط لك انا دروك، هيا غادي نعيط لك انا. تلفت صوالحك نروحو نختار الكبش اللي عجبك. ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش. هلا اش عندك؟ ماشي باش نبكيك. هلا هلا عندك اللي قابلك الطابله؟ عندك اللي قابلك الطابله؟ هيا عيطها ونروحو نختاروا الكبشيه. ها ما تبكيش، مالك؟ هيا قول لها اسلام، قول لها اسكت، ها قول لها جينا نفرحوك، قول لها جينا نفرحوك ماشي جينا نبكوك. هيا اروح اروح، صاي صاي، هيا اروح اروح، هيا اروح، عندك نية. سلم علي، سلم علي، ها ما تبكيش. هيا اروح نختاروا الكبش اللي عجبك. هيا هيا اروح، هيا انتم طولي مع ال transport وانا نروح. هيا اروح، هيا هيا. ها ولا راك تزيد مليون تاع الفحم، هذا مليون تاع الفحم ومليون تاع المجمر. صاي هيا تعيد بالصحة، والله الله يجعل يجعل نتقابلوا غدوه عند ربي. ان شاء الله، الله يجعل ملاقى رحمة. الله يجعل نتقابل انا وياك عند ربي. ان شاء الله، ان شاء الله سما نتقابلوا غير في الخير ان شاء الله، في الدنيا ولا في الاخرة. هيا صاي، هيا هيا الله يحفظك. هيا transport وديه direct، هيا تربح transport. ها ولا شوف غير هنا برا. صاي الله يحفظك، بارك الله فيك. هيا السلام عليكم.